ندوزو دابا لا نوسيون جديده اللي هي لا نوسيون دو بوتونسيال ثيرموديناميك. دونك كما كنعرفوا في لا ميكانيك كنا كنديفينيو مثلا الا خديت واحد الرسور واحد الحاجه معلقه، واحد لا ماس معلقه. دونك الا كحزت هاد لا ماس كحزتها مثلا لهنا، كنعرفوا كتولي عندها اون انرجي بوتونسيال، وهذه انرجي بوتونسيال مثلا هذه هنا نعتبر عندي زد 2 والبوزيسيون ديال السونتر هي زد 1 هنايا. دونك الانرجي بوتونسيال كما كتعرفوا هي ام جي دلتا زد او لا ام جي اش. دونك نكبر شويه تي. دونك هذه هي الانرجي بوتونسيال. شنو كنعرفوا عاوتاني من لا ميكانيك؟ كنعرفوا بان الانرجي توتال اللي هي الانرجي بوتونسيال بلس الانرجي سينيتيك مالها اون كونستانت. هنا هذا هو البرانسيپ ديال الكونسيرفاسيون ديال الانرجي، يعني اللي كيتفقدوا الجسم في الانرجي بوتونسيال كيكتسبوا الانرجي سينيتيك. باغ اكزومبل الا خديتي مثلا واحد الحجره، مثلا واحد الحجره كبيره هنايا. دونك مثلا الا كانت هنايا اوروبو، شنو كنلاحظوا؟ لا اوتور مثلا ديالها على واحد لا ريفيرونس اللي هي سطح الارض هي غران اش. دونك شنو عندها؟ لا فيتاس ديالها ايتيغال زيرو، مي عندها واحد اش كبيره اللي هي دونك عندها اون انرجي بوتونسيال اللي هي ام جي اش. دونك فاش غادي نحرك هذه غادي نعطيها واحد لا فورس، واحد بيتيت فورس غادي تهبط. دونك فاش توصل لهنا مثلا كنلاحظوا بان اش غاديه وكتصغر. دونك اش صغرت حتى توصل لهنا راه صغرت، يعني شنو كنلاحظوا؟ الفيتاس ديالها غاديه وكتكبر. يعني اي حاجه اللي كتفقدها الا فقدتي في الانرجي بوتونسيال كتربحوا في الانرجي سينيتيك، يعني الانرجي توتال تكون كونستانت. هاد لاكورب كي عقلتوا عليه كنا درنا له شي حاجه بحال هكا. مثلا هذه الانرجي بوتونسيال كانت نبداو بانرجي بوتونسيال في لانستون تي ايتيغال زيرو، ولا في هاد البوزيسيون هذه كانت ماكسيموم، يعني كانت هنايا ما حداناها هبط هي كتنقص اوكي حتى توصل للزيرو. والانرجي سينيتيك شنو كيوقع لها؟ الانرجي سينيتيك كانت في الاول زيرو ما حداناها هبط هي كتطلع حتى توصل لهنا. دونك الا درت لا سوم ديال هاد جوج ديال لي فونكسيون، مثلا هادي زائد هادي غتكون هي هاد البوين، هادي زائد هادي هي مثلا هاد البوين، هادي زائد الخضره نيت هادشي هي هادي. دونك غتجيني شي حاجه كونستانت. اوكي ها هو. دونك هذه هي الانرجي بوتونسيال اللي هي الانرجي كما قلت الانرجي توتال اون كونستانت. الا بغيت لا فارياسيون دونك كنعرفوا بان لا فارياسيون ديال الانرجي توتال تكون كتساوي زيرو حيت الانرجي كونستانت. دونك كتجيني هي دلتا او بي زائد دلتا او سي. دونك شنو يمكن لي نستنتج من هنا؟ دلتا او بي تيغال ناقص دلتا او سي. دونك هذه هي لا رومارك. شنو هو الهدف من الانرجي بوتونسيال؟ كنعرفوا بان الانرجي بوتونسيال كتكون مينيموم، كتكون مينيموم فين في اليكيليبر. يعني الانرجي بوتونسيال كتمكن لها تحدد ليا انطلاقا منها يمكن لي نعرف ليكيليبر. دونك هذا هو المهم، يعني كنعرف ليفوليسيون ديال السيستيم فيغ ليكيليبر ولا بزاف ديال لي بروبريتي. دونك هادشي اللي غادي يكون في البوتونسيال. دابا البوتونسيال ثيرموديناميك خصني نديفيني دي فونكسيون اللي انطلاقا منهم خصني نعرف لي بوزيسيون ديكيليبر. يعني شنو معنى بوزيسيون ديكيليبر؟ يعني خصها تكون دي فونكسيون، خصني نديفيني دي فونكسيون اللي خصهم يكونوا مينيمال، يعني الديريفي ديالهم مثلا الديريفي الانرجي بوتونسيال كنقول بان الديريفي بوتونسيال باغابوغ اكس ايتيغال زيرو، ومن هنا كنخرج لا بوزيسيون ديكيليبر. ومن بعد عاد كنبقى نقلب واش ايكيليبر ستابل ولا انستابل، حيت فاش تلقى هاد لي بوزيسيون كاينين دي بوزيسيون ديكيليبر ستابل وكاينين دي بوزيسيون ديكيليبر اللي هما انستابل. علاش انستابل؟ مثلا الا خديت واحد، نرجعوا لليكزامبل، واحد الحجره حطيتها في واحد القنت، في واحد الراس ديال اللحافه، شنو كتلاحظوا؟ الا طبقتي غير واحد ديد اكس، الا تحركات غير ديد اكس شنو غادي يوقع؟ ما تبقاش اون ايكيليبر، غادي تهبط لتحت، ولا كحزتي ديد اكس من هنا غادي تهبط، يعني غادي تفقد البوزيسيون ديالها. ولا خديت مثلا الزلافه والكره ديالك فوق الزلافه، الا طبقتي واحد ديد اكس شنو كتلاحظ؟
الكوره ديالك غادي ترجع لك نفس الموديل الاول اللي هو اكس 0. هنا الا مثلا الا كانت هذه اكس 0 طبقتي غير دير اكس غادي تمشي تهرب على اكس 0. دونك هذه كتسمى اون بوزيسيون ديكيليبر اللي هي انستابل، وهذه سي اون بوزيسيون ديكيليبر اللي هي ستابل. دونك كما قلت دابا الهدف ديالنا في الترموديناميك هو نقلب على لي فونكسيون اللي كيكونوا مينيموم في ليكيليبر. اوكي دونك غادي ندوزو دابا لهنايا. اوكي دونك نبداو على بركة الله. دونك كما قلت هنايا بان دلتا او بي هي ناقص دلتا او سي. دونك الا كبرات او بي تهبط ليا او سي اكسيتيرا. هادشي كامل شرحته. دونك هاد لا نوسيون ديال الترموديناميك غادي ندخلوها في لا نوسيون ديال البوتونسيال غادي ندخلوها في الترموديناميك، كار لي فونكسيون u ou le h ou g ou le f ou le moins s peuvent jouer le rôle du potentiel. علاش ils peuvent jouer le rôle de potentiel؟ حيت كما قلت ils sont minimum في l'équilibre، يعني لا ديريفي ديالهم بارسيال مثلا بارابور لواحد البارامتر كتكون كتساوي زيرو. جينيرالمون سي اف جي كي سون دونك كنخدمو اون جينيرال كنخدمو غير باف جي. هادو اللي غادي يلعبوا ليا الدور ديال البوتونسيال تيرموديناميك، يعني انطلاقا منهم يمكن لي نحدد ليكيليبر ديال السيستيم ديالي فوقاش يكون ايكيليبري، يعني فوقاش لي بارامتر ما كيتبدلوش. اوكي دونك ديبون وهاد جوج ديال لي بارامتر بيان سور كيل ديبون دو موان اس كما كتلاحظوا هنا. نبداو بسيستيم تيرميكمون ايزولي. غناخدو واحد لو سيستيم نصغر شويه الطريق. اوكي donc notons que l'évolution d'un système isolé, maintenant delta S, transformation irréversible. Donc pour un système thermiquement isolé, l'évolution ne peut se faire, ne peut pas être réalisée que si son S augmente. Donc à des canaux fois, n'importe S dima il augmente. Donc à des canaux fois l'entropie ma marama كتنقص ديما غير كتزاد. C'est une fonction اللي هي ديما كخواص ديما طالعه. علاش؟ حيت ديما كنفاريي كندوز من لوردر للديزوردر، يعني ما عمري ما ندوز من الديزوردر ندوز للوردر، صعيب ندوز من الديزوردر للوردر. دونك هذه هي بوغ اون ترانسفورماسيون اللي هي ريفيرسيبل يعني ناتوريل. في augmenter à l'état du système thermique isolé n'est pas le cas général, d'où l'utilité de faire intervenir d'autres potentiels thermodynamiques. ندوزو دابا لا ترانسفورماسيون اللي هي مونيتار، يعني عندي اون سول سورس دو شالور اللي هو اللي تلعب لي الدور ديال تيرموستا. دونك مثلا عندي واحد السيستيم حطيتو، مثلا ناخذ لك واحد السيستيم حطيتيه في واحد لا بيسين، هذا هو السيستيم ديالك. لا بيسين كاركتيريزي بواحد تي زيرو، يعني السيستيم ديالك شنو غادي يدير؟ غادي ياخذ هاد لا طومبيراتور تي زيرو، حيت لا بيسين كبير. مثلا لحتي حجره في لا بيسين، واش السيستيم يمكن له يسخن لك لا بيسين؟ ما يمكنش.